بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. دونك درسنا هو ريبريزونطاسيون جرافيك دان اوبجي تكنيك. دونك اللوسون هي لا كوب سامبل. دونك الكوب سامبل هو القطع ولا القطاع البسيط ولا المقطع البسيط. دونك باش نشوف في الدرس نتاعنا هذوما لي شابه لي باراغراف. عندنا ميزون سيتياسيون باش نشوفوا نعرفوا واش معناها الكوب سامبل. هذا قريتوه في الاساسي بالنسبه للبريمير ودوزيام اني. دونك حنا باش نراجعوه ونقراوه بالفرنسي. ميزون اون سيتياسيون باش نقراو الكوب سامبل. دونك من بعد باش نشوفوا ثما بارتي جديده ما قريتوهاش هي لا سيكسيون. دونك هذه باش نركزوا عليها لا سيكسيون، والبقيه هذوما سو سون دي زيكزارسيس باش نركزوا اكثر شيء على زيكزارسيس. دونك الميزون سيتياسيون نفسروا واش معناها الكوب سامبل، نعطيكم فكره على السيكسيون تشوفوا اللي هي سهله مش صعيبه، والبقيه دي زيكزارسيس باش نطبقوهم على درسنا. دونك نبداو درسنا. دونك لهنا mise en situation. Donc une coupe ou la vue ou la قطعة en coupe est une représentation permettant une meilleure définition et une compréhension plus aisée des formes intérieures. معناها باش نفهموا بها أكثر les formes intérieures d'un système d'un ou plusieurs composants. باش نفهموا composants ولا أكثر les formes intérieures. أهم حاجة دونك les formes intérieures معناها الأشكال من داخل البياس، على خاطر ما ثمش حتى طريقة باش نفهموا بها لي بياس من الداخل ابار لا كوب سامبل. ناخذ اكزامبل الموتور هذا، الموتور هذا باش نفهموا القطايع اللي فيه باش نصوروهم، معناها نعملوا كوب نقصوا الموتور كيما هكا. دونك نتحصلوا نجموا نخزروا من داخل لي بياس لي فورم انتيريور. باهي دونك نتحصلوا على شكل كيما هكا تقريبا. دونك هذاك كوب سامبل. دونك هنا باش ناخذوا اكزامبل سامبل. هسه نبداو بحاجه سهله باش نفهموا بها، من بعد نبداو نصعبوا بشوي. Supposons que l'on veuille dessiner la pièce ci-dessous en mettant en valeur la forme à l'intérieur. دونك عندنا بياس كيما هذه، نحبوا نشوفوها نصوروها من البياس هذه، نشوفوا من داخل. هنا مش ظاهره من داخل، ثم بيرساج ظاهر من هنا لكن ما نعرفوش ثم بيرساج ياخذ، ثم فيلتاج تاروداج ما نعرفش شنو اللي من ثم من داخل رينور. دونك هنا الحل الوحيد هو كوب سامبل. دونك كيما تشوفوا لهنا اون 3 دي لي بيس نتاعنا، كيما نشوفوا لي بيس هنا ظاهره شنو اللي فيه، لكن كي يعطيك سيستي بيس سولون لي فيو ما تنجمش تفهم. دونك شنو نعملوا ان كوب. اون ايماجين كو لا بيس اي كوبي اون دو. دونك هنا هذا سي ان بلان فيكتيف، معناها بلان دو كوب هذا معناها خيالي باش نتخيلوا اللي احنا باش نقصوا لي بيس باش نشوفوا لي بيس. دونك كي نعملوا كوب دو لا بيس on isole l'un des deux morceaux. عندنا دو مورسو كي تعمل كوب، ثم دو مورسو. هذا مورسو الاولاني بارتي ريبريزونتي، وهذا المورسو اللي مغطي على لوبيراتور. هذا لوبيراتور ما ينجمش يخزر لو دوزيام مورسو. دونك عندنا هذا مغطي عليه، دونك لازم نحيو المورسو هذا ونخزرو اون فاس لو دوزيام مورسو. لو دوزيام مورسو هذا اللي حاشنا به. دونك واللي نتحصلوا عليه on lui dessine en assurant معناها بالتخديش، معناها لي زون كي اون ايتي كوبي، البلايص اللي فيهم كوب هذيك باش نعملوا لها اشور. هذا يتسمى اشور، خطوط متباعده وتكون باراليل، هذيك التخديش اشور. هذوما سون لي اشور. دونك لي اشور هما التخديش، هذوك يتسموا اشور. باهي دونك هذا الفكره نتاع هذا الفيو اون كوب نتاعنا. دونك الفيو اون كوب كيفاش تحصلنا عليه؟ باش يخزر لوبيراتور الشطر اللي مازال واللي يشوفوا باش يصوروا في البارتي الاخرى. دونك هذا سي تري سامبل، واضحه العمليه، لكن الاشكاليه لهنا هو كيفاش نصوروا وكيفاش تفهم انت العمليه، منين قصينا ومنين باش نخزروا. وانا البارتي اللي باش نصوروها هذا اللي باش نركزوا عليه في البارتي الجايه. دونك لهنا il est nécessaire d'indiquer sur une autre vue de la pièce la position du plan de coupe. Donc لازم تعرف انت le plan de coupe كيفاش قصينا les pièces. On fait cela avec un trait d'axe dont les extrémités sont des traits forts. Donc هذايا l'axe le plan de coupe. l'axe هذا نصوروا axe mixte معناها خط رقيق مختلط. في les extrémités sont des extrémités en traits forts. هذا كيما هذا عبارة على المنشار. كيفاش نقصوا البياس؟ باش نقصوا ونمشوا هك، نعملوا كوب ونمشوا بيه هك، نقصوا هك. دونك نتحصلوا على لي بياس نتاعنا، هذيك لي بياس وهذا لو بلان دو كوب كيفاش قصينا البياس باش نمشوا بها في الطول هكا.
به هنا يقول قائل ثم ملاحظة هنا ما ثماش كان هذايا، ما ثماش كان الكوب هذايا اللي تنجم تعطينا الفي اون كوب. هذا نجم نقصوها كيما هكا بالطول، ونجم نقصوها هكا زاده، نعملو لو بلان دو كوب هكا، ونجمو كيف كيف نقصوها من على الاكس هذايا، نجمو نقصوها على الاكس اللي تحتها من هنا. دونك عندنا 4 بوسيبيليتي باش تعطينا نفس الفيو. دونك احنا اخترنا باش نقصوها من الفيو دو دروات. دونك هذايا فيو دو دروات، نعملو كوب هكا باش نقصوه على 2 هكا، نحيو الشطر هذا ونخزرو الشطر اللي مازال. دونك كيفاش تفهم انت اللي احنا اخترنا الشطر هذايا كون فا لو ريبريزونتي ايسي، علاش مش الشطر هذايا؟ دونك هذاك باش يحددهم اتجاه النظر، اتجاه النظر نقصدو بهم لي فلاش. دونك هنا مازالوا ناقصين لي فلاش باش تفهم انت. يقول قايل هم كيف كيف تخزر منا ولا منا كيف كيف. دونك في الحاله هذه كيف كيف، لكن هذه ما هيش عامه. ثم دي بياس اللي ما هيش سيمتريك، تبدا بياس كيما هكا باغ اكزومبل، انت باش تعمل كوب كيما هكا هنا سا ديفير، اللي مش تخزر الشطر هذا ولا الشطر هذا. دونك انت ولي بياس، دونك في الحاله هذه كيف كيف تخزر دو بارتي سون ايغو. Donc là, avec le plan de coupe, pour indiquer la partie qui sera dessinée ainsi que la direction selon laquelle on observe, on place une flèche sur chaque extrémité du trait d'axe. Donc ils aiment deux flèches. هذوما deux flèches. كي نصور deux flèches من هنا معناها l'opérateur باش يخزر الشطر هذاك. هما deux flèches. l'opérateur ديما يجي ورا الفليش، الفليش هكا l'opérateur يجي هنا يخزر ورا الفليش، ما يجيش قدام الفليش باش يخزر. دونك باش يصور الشطر هذا، الشطر هذا باش يصوروا لهنا. دونك اللي هو الشطر هذا هو هذا اللي باش نصوروه في الشيره اللي من غادي، كي نخزروا له حسب الفلاش نصوروه من الشيره اللي من غادي. باهي. Donc enfin pour lier le plan de coupe et la vue correspondante, on place une lettre. هنا لازمنا باش نسموه الكوب. On va l'appeler la notation. Ça se fait par les lettres majuscules A B C D وحنا ماشيين. يقول قايل علاش ثم A B C D؟ على خاطر تنجم تعمل أكثر من بلان دو كوب، تنجم تعمل كوب A A وتعمل كوب B B، تقص هكا بالطول وبالعرض البيس. تنجم تعمل ثم شكون يعمل 3 كوب. بالنسبة لنا احنا ماكسيموم 2 كوب، نعملو 2 كوب. البيس اللي نستعملو فيهم ماهماش صعب. دونك نسميوه هذا نون دو لا فيو هو كوب A A. دونك هذايا الكوب A A. دونك هذاك الكوب متاعنا A A. دونك نتقابلوا في الفيديو جاي باش نشوفوا لا سيكسيون. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.